طبعا ابو احمد نعرفش عنه اشي، على اساس انه قال بنمشي مع بعض احنا، وفجأة سبحان الله اختفى فجأة، ولا هو مبين في كل المحل، وين بعرفش وين راح وين اجى الله اعلم. يا ماما احنا الحرامات خلوك تحسي هلا جاي الشتاء يعني، لا مش كتير. المهم قسما بالله اختفى وين انه ما بعرف. يا اختي وين راح اختفى الزلمة؟ عادي انا مرتاحة هيك يعني، على العكس بفر براحتي يعني، ما تفهمونيش غلط يعني، هيك ما بضلش لي وينك وينك وينك. رح نجيب شوية جبنة. معقولة راح ياكل اشي، بدور على اشي ياكله هو، قال بقول لي انا جوعان، بقول له هون فيش اكل. بنات شكلها هاي كرشات يعني عجون، ولا انا بتهيألي؟ طلع مبين شكلها زي شكل الكرشة، كرشة عجل شكلها صح؟ هيك انا شايفة. وهدول اظن لسانات عجل. صح، هيهم لسانات هدول عجل. بالله عليك انت وين كنت تدور على شيء تاكل اكل؟ والله الصراحة كنت بتعرفي رحت اشوف سعر الحليب هون. هاي السمك. طلع من محل ما قلت لك، المحل اللي بنجيبه ارخص لسه منهم كمان، وهذه ال mother company. طب الحمد لله. هلا ندور على السامن، بس لازم يكون يا بيطو. ها شو بدي اطبخ؟ يلا ها. طب شو بدي اطبخ؟ هذا السامن ولا بدك من اللي بنجيبه من البحر؟ احنا هاي بحر vodka شو؟ لا لا، اعوذ بالله. اسمعي عارف. اعوذ بالله. جيت هيني هيني جاي، انا وين رايحة شايفني؟ طب روح جيبي، هي هون في scallops. نروح على الهذا نجيب fresh. طب okay مشينا معك. اليوم شو بدنا ناكل؟ اليوم نروح هلا، نروح على الساعة 3، نروح على جالفستون، نروح ساعة ونرجع ساعة. لا حول ولا قوة. طلع وين نط؟ بقول له انك بدك تروح ساعة جالفستون وترجع ساعة. طيب الساعة 3، أي ساعة ترجع؟ 5. هذا إذا طبعا تشيك تشاك عملت. شو أنا المشكلة بيجي بتوحم على الساعة. هي هيهم دير عندهم دايما عندهم. طب جيب عربيتنا. ما ترك العربية وجه. هاي لكيت. بس هذا سوي. هاي اللحمة طلعوا لما يكون مكتوب عليها organic يعني عضوية، بس شو مشكلتها؟ انه من هون مش حلال. عرفتوا؟ ولا هي عضوية وبتجنن بتكون، بس طلع مشكلتها مش حلال، فبنقدرش نجيب هناك. وين بنروح ندور؟ وين في حلال؟ يلا. جبت خيار وهدول الشغلات. بدي اجيب بندورة، ما زال صرت في المنطقة مش عندي بندورة. بدي اجيب ليمون كمان. هذا ايش؟ فلفل. تاخذ فلفل. طلع بندورة خضرة. إيه. للمخلل كنا زمان نخللها البندورة الخضرة. والله ما عارفة هذا كويس أكثر ولا لا. شكله كويس وريحته بتحرق والله. هاي فلفل شكله زي الخيار. ضل بدنا نجيب ليمون. محمد هديك يوم طلب مني فليفل، هي ليمون غاد. طلب مني قال اعمل له محمد محشي فليفلة. جبت تمر هندي بده محشي فليفلة. هاي جبت هاي وحدة، بدي اجيب كمان هاي كمان وحدة، هيك هاي تنتين. قال اعملي لنا محشي فليفلة. هاي فليفلة، هاي هاي نعمل له فليفلة. ونجيب شو معلي؟ كم غرض جينا نجيب هون يما. بشوف الله عليك لما قلت لي بدنا نروح على سامي. نسينا المي. بالضبط، شو جايين احنا نجيب؟ سامن. ايه؟ سلمون عشان سلمون نطبخ. وايه؟ بس عشان طيب صار لها ساعة يا جماعة الخير ما ضل نخلي لا آيل ولا خالد ولا كل جبت اغراض للدار، مش قاعد تحكي علي يعني. وبقولوا ليش زمان بتفرط معكم. ليش تيجي معي؟ قلت لك انا بس نزلني. انت اللي جاي معي. معناته الحل شو؟ عليك. الحل انه ايش؟ لا فيش حل. في حل. فيش، لا وبشرد من الحل. بدك هون زي الشنطة. ولا تشتي. حتجيب لنا بطيخة، شو رايك؟ زمان ما جبناش بطيخ. هاي امتى الناس بتاكل البطيخ؟ في الصيف. هاي امتى الناس بتاكل البطيخ؟ بالله عليك مش تمزح قاعد. 7. 8 بنفع؟ لا حول الله، بمزح. لا هو بمزح على فكرة عماله، بس بنكش. انا الصراحة عشان انه من البداية معدتي بحبه. بدي اجيب زبدة كمان للدار، اللي هي الزبدة العادية، بدي اجيب زبدة حلوة كمان. هاي زبدة عادية. هذه طبعا ثلاجات برضو، حكيت لكم انا قبل هالمرة. Sweet، كلهم هدول حلوة، كلهم هدول جبنة. لقيت الحمد لله. الله وكيلكم تسلط علي السنة هذه. Unsalted هيها عشان الحلويات، وهذه salted. يلا. محمد شروات دائما الخضار. لا هذا لمحمد عشان بده اعمل له محشي فلفل، هو طلب. محشي فلفل. لا هداك محشي فلفل، وما جبتش اشي اصلا انا خضار. يعني قصدي انه بديش انه اصلا اشي، بس هذا هيك اشياء. حول الله يا رب. المهم مزاج ابو احمد اليوم مش عارفه شو ماله علي. المهم كملوا يا بنات. احنا cream cheese. طلع نجيب مي. هاي يلا، هاي هادي صح كويسة. أو في هناك زي هديك، بعرفش أني أني أحسن، أني أحسن بقول هاي، هاي أحسن بقول أنا. طب ما هي هذا 48، هذيك 48. ليش ها؟ أني ال 48 نفسهم 40، فيش 48. لما يجي عدد 48. Yes ma'am. هذه 40. هذه بأربعة. لازم نفكر اقتصاديا، وهذيك 14. طيب يعني هذه كويسة. يلا 20 سنت عندك. طب ماشي بهمش. والله العظيم. طيب انت رجل اعمال، انا ست بيت، انت بتصرف انا بس بجيب. خلص جيب لنا صندوق من هون، بنمشي حالنا، بعدين بنجيب من هذيك اللي انت بتجيب منها. يلا. من ناحية اقتصادية هذيك احسن. طب اذا والله بحكي جد. طب يلا بالله عليك. نجيب. يلا بس صندوق جبنا على القليل. يلا يلا.